أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا سبحان الفتاح العليم. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله. يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. يا الله يا حنان يا منان يا الله. يا سلام يا قدوس يا ملك أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى. سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم. سبحان الحي القيوم. سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله ربي وارحمني. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله. يا الله يا مؤمن يا
يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله، يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله، يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. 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 لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله العظيم الحليم. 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله،
يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن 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 يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله، يا الله يا حنان يا منان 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 يا الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، يا وكيل يا كفيل، يا وكيل يا كفيل، يا وكيل يا كفيل، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله وبحمده، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في سمعي، لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب. يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله، إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم، يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين، يا ولي المؤمنين، يا صاحب كل غريب، لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني، لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا الله هو
لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. إن الله على كل شيء قدير. صلى الله عليك يا نور حسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله عليك يا نور حسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله عليك يا نور حسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله عليك يا نور حسبنا الله ونعم الوكيل. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله، يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا حنان يا منان يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم.
سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. سبحان الغني العظيم. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم. سبحان الحي القيوم. سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر. يا الله يا حفيظ يا سلام يا الله يا الله يا مؤمن يا مهيمن يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله. سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين. سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحافظ يا حافظ هو الحافظ أنت الحافظ. الحفيظ يا حفيظ هو الحفيظ أنت الحفيظ. الباسط يا باسط هو الباسط أنت الباسط. اللطيف يا لطيف هو اللطيف أنت اللطيف. الرزاق يا رزاق هو الرزاق أنت الرزاق. الغني يا غني هو الغني أنت الغني. الرافع يا رافع هو الرافع أنت الرافع. يا رفيع هو الرفيع أنت الرفيع. الخبير يا خبير هو الخبير أنت الخبير. المعز يا معز هو المعز أنت المعز. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.